اشتركوا في القناة مؤكدا تطلعه لمواصلة العمل من اجل تحقيق الاهداف المنشودة التي تأسس من اجلها النادي بما يعكس رؤى وتطلعات حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة عاهل البلاد المفدة حفظه الله ورعاه واشار سموه الى ان الدعم والاهتمام الذي يليه حضرة صاحب الجلالة عاهل البلاد المفدة حفظه الله ورعاه لرياضة سباق الخيل بوأ مملكة البحرين مكانة بارزة لرياضة هذه الرياضة مؤكدا اهمية تحقيق مزيد من النجاحات التي تعزز ما وصلت اليه هذه الرياضة من مستويات متقدمة كما نوه سموه بما تلقاه رياضة سباق الخيل من اهتمام ورعاية من صاحب السمو الملكي الامير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله والذي اسهم في تعدد نشاطاتها وتعزيز مكانة المملكة في الحفاظ على رياضة الفروسية ارث الاباء والاجداد وشيرا الى ان توجيهات صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء في مجال تطوير هذه الرياضة اضفت الكثير بما يحقق تطور المستمر لرياضة سباق الخيل في المملكة واشاد سموه بالجهود الطيبة التي يبذلها سمو الشيخ عبدالله بن عيسى الخليفة الرئيس الفخري لنادي راشد للفروسية وسباق الخيل واسهامات سموه المتواصلة في تطوير رياضة الفروسية وما تم تحقيقه من انجازات عديدة كان لها الاثر البالغ في تشجيع الشباب البحريني على هذه الرياضة الاصيلة مهنئا سموه بتعيينه رئيسا فخريا للنادي بناء على التوجيهات الملكية السامية كما هنأ سموه اعضاء الهيئة العليا لنادي راشد للفروسية وسباق الخيل بمناسبة تعيينهم متمنيا لهم دوام النجاح والتوفيق بما يسهم في خدمة رياضة الفروسية وتطويرها على كافة الصعود وكان سموه الشيخ عيسى بن سلمان بن حمد آل خليفة على اهمية مواصلة تعزيز الخطط والمبادرات الكفيلة بتنمية وتطوير رياضة الفروسية والوصول الى اعلى المستويات بما يواكب المستجدات الحريثة في مجال هذه الرياضة مشيرا سموه في هذا الصدد الى ضرورة مضاعفة الجهود من اجل تنفيذ كافة الخطط الاستراتيجية بما يحقق الاهداف المرجوة ويلب التطلعات المنشودة وقد تم خلال اجتماع الهيئة العليا لنادي راشد للفروسية وسباق الخيل استعراض الموضوعات المدرجة على جنول اعماله وتقرر ما يلي تعزيز سبل التعاون مع اندية سباقات الخيل الخليجية والدولية وتوسيع نشاطات النادي والضوابط المقترحة لتسهيل المشاركات الخارجية واستقطابها في السباقات المحلية وتطوير الاستثمارات المحلية لنادي راشد للفروسية وسباق الخيل وتطوير عمل ادارة سجل انساب الخيل ترجمة نانسي قنقر